Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Alors, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. La série de préparation des concours de master en biologie. Alors, الماستر اللي غنهضروا عليه اليوم هو واحد الماستر اللي سبيسياليزي. ماستر كاين في لا فاكولتي دو سيونس بنمسك يونيفرسيتي حسن دو كازا. Alors, هذا الماستر هذا intitulé Biotechnologie et démarche de qualité. Alors, vraiment, c'est un master très important, très valorisé. Les gens qui sont intéressés par la biotechnologie et la démarche de qualité. Parce qu'il regroupe entre les méthodes et les techniques d'analyse, toutes les techniques, soit les techniques chimiques, biochimiques, moléculaires, les techniques immunologiques, aussi les techniques de culture cellulaire. Et surtout le domaine de l'innovation. Vraiment, c'est le but, c'est la biotechnologie, c'est vraiment lié à l'innovation. Et aussi, on a la démarche de qualité. La démarche de qualité, c'est-à-dire tout ce qui concerne le contrôle de qualité. Alors, بالنسبة لهذا الماستر هذا كما قلت لكم c'est un master spécialisé. وفاش كنسمعوا un master spécialisé يعني واحد الماستر اللي كيخلينا وكيعطينا اننا نتقبلوا في يعني اننا نمشيو نشوفوا او نقلبوا على واحد لو دومين اللي نخدموا فيه يعني كيعطيك واحد لا شونس يعني باش انك دغيا تقبل في الدومين دو طرافاي. بالنسبه وهذا هو الفرق ما بينه وما بين ماستر دو ريشيرش. ماستر دو ريشيرش اللي هو واحد الماستر يعني تكون فيه الريشيرش بزاف ويعني تيكون يعني ما تيكونش يعني كتكون عندنا واحد الفورماسيون اللي هي يعني كتغروب لونسومبل ديال لو باركور. باغ كونطخ هنا في ماستر سبيسياليزي تيكون عندك واحد يعني كتكون لا فورماسيون اللي ريتريسي يعني ولكن فريمون كتبروفوندي يعني ليتود ديالك في هذاك فريمون في شي حاجه يعني كتكون سبيسيفيك كتكون سبيسياليزي. دونك وحاجه اخرى هو ان لو ماستر دو ريشيرش يعني كيعطيك واحد لا شونس يعني بانك تقبل في لا تيز يعني كيعطيك يعني باش انك واحد باش تكون واحد لادميسيون يعني تكون رابيد بالنسبه للناس اللي هما باغيين يكملوا الدكتوراه ديالهم. يعني هو يعني بحال هكا يعني فاش كتخرج لا تيز ولا الدكتوراه يعني الناس اللي كيكونوا باغيين يكملوا لي زيتود ديالهم يعني هذا ما كيمنعش بان الناس اللي دايرين ماستر دو ريشيرش يعني هما اللي كيمشيو يتقبلوا في الدكتوراه نو سي با ماشي بهذا المعنى هذا ولكن غير كيزيدك ان بلس يعني واحد لو بلس يعني ماشي كيمنع بان الناس اللي دايرين ماستر سبيسياليزي ماشي يتقبلوا في الدكتوراه. دونك هذا يعني واحد الفرق يعني واحد لا ديفيرونس اللي هو سامبل مي فاش كتسمع ماستر سبيسياليزي ما كاينش واحد لا ديفيرونس كبير ما بانه وماستر دو ريشيرش. يعني هذا هو الفرق يعني غير الناس اللي بغات تكمل لي زيتود ديالها والناس اللي بغات تخدم يعني على حساب كل واحد واشنو بغا. دونك هذا الماستر هذا فريمون يعني بيان سور في الديبارتمون ديال البيولوجي في هذه لا فاكولتي دو سيونس بالمسيك. الوغ الكوردوناتور ديال هذا الفيليير هو البروفيسور محمد انس. فوالا اللي هنا كاين الايميل ديالو يعني تقدروا يعني الناس اللي بغاو لو كونتاكت يعني تقدروا تواصلوا معاه. بوكوا سي فوز افي دي زانفو يعني نيزيتي با. الوغ بور لوبجيكتيف تاع هذا الماستر هذا يعني هو واحد الفورماسيون يعني solide en biologie appliquée vraiment et pour maîtriser les connaissances et les mécanismes biologiques indispensables au développement de la biotechnologie. فاش كنسمعوا الديفلوبمون دو لا بيوتكنولوجي سي بيان سور هنا كنهضروا على لينوفاسيون يعني الناس اللي هما عندهم واحد لورينتاسيون فيغ تو سكي انوفاسيون فريمون يعني تقدروا انكم يأهلكم يعني باش تكملوا الباركور اكاديميك ديالكم. aussi يعني كاع لي تكنيك اللي كان لابوراتوار لي تكنيك كونترول كاليتي لي تكنيك ايمينولوجيك بيولوجيك شيميك موليكولار يعني فريمون كاينه واحد دي فورماسيون بروفوندو في هذا الدومين هذا. et bien sûr de développer des compétences comportementales permettant aux lauréats d'assurer leur rôle en milieu professionnel et aussi préparer les futurs lauréats à leur entrée dans la vie active pour travailler au sein des équipes d'une entreprise industrielle et contribuer à traiter des problèmes techniques, méthodologiques et organisationnels. alors بالنسبه للناس اللي عندهم ليكيفالونس باش انهم ينتغروا في هذا الماستر يعني تو سكي بيولوجيك يعني تو سكي
دي ليسونس بيولوجيك يعني عندهم لو دغوا باش انهم تكون لاكسي لهذا الماستر هذا. باسكو فاش كتقراو دوزيام فاش كتقراو دوزاني في لا فاستي يعني كيكون عندكم في لا تخوازيام اني troisième année كتكون عندكم soit à part soit بالنسبه لفاكولتي دي سيونس soit au niveau لي زافستي فاكولتي سيونس يعني كتبقى واحد الباركور اكاديميك يعني كيبقى كونتينيو. بالنسبه للناس اللي لافستي يعني او لا لو اس تي او لا لو اس تي يعني كيكون عندكم يعني فاش كتوصلوا فاش كتقراو الدوزيام اني يعني التروازيام اني كيكون عندكم دي سبيسياليتي يعني كتسبيسياليزيو فشي حاجه يعني ما كتبقاوش بيولوجي بيور يعني كلها كيمشي للفارما كيدير بيوم سونتي كيمشي للايمينو كاين اللي كيمشي بيولوجي سيلولار موليكولار كاين اللي كيدير كونترول كاليتي كاين انفيرونمون يعني كتكون مي تو سكي ايكفالون بيولوجي يعني تقدروا ان عندكم الحق في هذا الماستر هذا. الوغ نشوفوا البروغرام ديال هذا الماستر هذا. بالنسبه للبروغرام ديالو فريمون كاينين دي موديل اللي هما واعرين دي موديل اللي تري امبورطون دي موديل يعني تري فالوريزي في هاد لو دومين دو بيوتكنولوجي دي مارش دو كاليتي. بيان سور parmi هاد لي موديل كتشوف كنلقاو الكونترول كاليتي اون اندستري اغرو اليمونتير اي فارماسيوتيك بيوشيمي ابليكي البيوشيمي ابليكي 1 et 2 les outils de la qualité et de maîtrise documentaire, technologie alimentaire, nutrition humaine, sécurité des laboratoires, l'accréditation ISO, l'immunologie, technique d'analyse, technologie alimentaire, processus d'industrialisation et optimisation des procédés, métrologie et management de qualité, pharmacologie et système de management de qualité, l'industrie cosmétique, microbiologie appliquée et mycotoxines, communication entrepreneuriale, toxicologie, projet d'innovation et retour d'expérience, et bien sûr un stage de fin d'études. Alors كما كتشوفوا هنا ابارتير من هاد لي موديل اللي كيتقراو فريمون اللي هما كيمشيو لي موديل كيمشيو يقريو يعني تو سكي يعني dépend le travail يعني l'industrie le travail يعني vraiment il y a l'industrie pharmaceutique l'industrie agroalimentaire l'industrie cosmétique و en plus كاينين لي لوا كاينين لي لوا و لي نورم دو كونترول كاليتي كتشوفوا بان كاين بزاف ايزو سون لي نورم وهاد لي نو هذا لاكريديتاسيون غتبقاو تسمعوها بزاف في هذا الماستر هذا ديال لي نورم دو لاكريديتاسيون يعني عندهم واحد لورينتاسيون بزاف لهاد لي نورم هادو. كما كتشوفوا كاين غير الميكروبيولوجي باغ اكزومبل اوسي الميكروبيولوجي ابليكي كاين كاين توكسيكولوجي كومونيكاسيون انتربرونوريال nutrition aussi يعني tout ce qui est avec lié à la nutrition يعني il est là aussi يعني l'immunologie يعني كاع les techniques d'analyse les technologies alimentaires يعني هاد ابارتير من هاد الموديل يعني اللي كيبانوا لكم هنا يعني غادي تعرفوا بان فريمون هاد لو ماستر هذا سي ان ماستر سبيسياليزي يعني تقدر ديريكتومون اون فوا يعني تشدوا لو ماستر يعني ان شاء الله داكشي ما كاتب يعني انكم تانتيغرو في لو طرافاي افيك دي زونتربريز اندستريال فوالا. الوغ بالنسبه للكونكور ديال هاد لو ماستر هذا كاينين deux ou trois modules qui sont très importants بالنسبه للناس اللي بغاو يوجدوا البريباراسيون. اول حاجه البيوشيمي يعني البيوشيمي هو واحد الموديل تري امبورطون حيت فريمون البيوشيمي هنايا كيلعب دور كبير حيت فوالا كاينه لاندستري اغرواليمونتير لاندستري فارماسيوتيك ولا لاندستري كوسميتيك. دونك باش انك تعرف في هذا الدومين هذا خاصك البيوشيمي فريمون سيروا راجعوا البيوشيمي مزيان راجعوا لي بروتيين لي غليسيد لي زاسيد نيكليك ما تنساوش لي بروتيين لي غليسيد لي ليبيد هادو خصكم تكونوا ضابطينهم. وزيدوا حاجه اخرى بالنسبه للناس اللي ما قراوش باغ اكزومبل ليمينو ولا الفارماكولوجي سيروا قراو قلبوا على الموديل دو فارماكولوجي ايمينولوجي راه فريمون غتلقاو ليمينو والفارماكو باسكو التكنيك ايمينولوجيك كيكونوا بارتو حيت فاش كتبغي دير واحد لو تيست كونترول كاليتي كتهضر كتسيب ليمينو حاضره يعني لي تيست ايمينولوجيك ضروري تيكونوا يعني موجودين. وما تنساوش التوكسيكولوجي
يعني الناس اللي اغرو اليمونتير نيوتريسيون يعني كتمشي مع التوكسيكولوجي. نزيدو حاجه اخرى، البيوتكنولوجي. فاش كنسمع البيوتكنولوجي يعني كنخدموا بزاف على لي ماتيريال جينيتيك، كنخدموا بزاف على لي زاد بي ان. دونك سير راجعوا البيولوجي موليكولار. البيولوجي موليكولار فريمون هو واحد الموديل سونترال كاع لي ماستر بالنسبه لاي ماستر، ماشي غير هذا، اي ماستر تابع البيولوجي. البيولوجي موليكولار كتبها واحد، هي السونترال، هي لو سونتر ديال لي كونكور فريمون. البيولوجي موليكولار هي رقم واحد. كتبعها الايمينولوجي حتى هي، راه ما كاين الايمينولوجي، الفارماكولوجي والبيوشيمي. راه هادو كيكونوا في اي ماستر، كتلقى هادو في اي ماستر دو بيولوجي، كتلقى هاد لي 4 موديل. فوالا بالنسبه كما قلت لكم هادو هما الموديل خصكم تفيزيو عليهم في البريباراسيون. وما تنساوش الكونترول كاليتي. هنا هاد الماستر هذا حيت كيمشي شويه الكونترول كاليتي، دونك ما تنساوش انكم تسيروا تبريباريو لي موديل اللي كاين عندهم مع النيوتريسيون، اللي عندهم واحد العلاقه كتجمع الكونترول كاليتي والنيوتريسيون. سيرتو الناس طاك او الناس اللي كانوا دايرين ليسونس سبيسياليتي في الليسونس كونترول كاليتي ولا اغرو اليمونتير، يعني غتكون عندكم قضيه مزيانه. يعني ما تجيش تخافوا، حيت ديجا نتوما قريتو بزاف و هاد الكونترول كاليتي نيوتريسيون، يعني ما تلقاوش مشكل هنايا. سيرتو دوك لي نورم ديال لاكريديتاسيون، لي نورم ايزو، يعني يكون عندكم واحد شويه الكونيسونس هنا. وبالنسبه للكونكور كما قلت لكم هاد لي موديل كيكونوا اسونسيال. وما تنساوش بعض الخطرات كيديروا دي ديسيرتاسيون، فريمون ديسيرتاسيون. يعني دابا اي كونكور دو ماستر كيديروا فوالا كاينين لي ماستر، يعني الاغلبيه كيديروا دي كيسيون يعني دي كيسيون شوا ملتيبل، ولكن ولاو دابا كيديروا دي كيسيون يعني اوفرت. كيديروا باغ اكزومبل دي ديسيرتاسيون، يعني دائما ديسيرتاسيون كتسيبها دابا موجوده. ديسيرتاسيون كتعطيك واحد السوجي بارفوا تيكون ا ليكستيريور ديال لا سبيسياليتي ديالك، وكيشوفوك انت كيفاش كتخدم عليه. دونك وما تنساوش ضروري لي كيسيون سبيسياليتي ديالكم غتلقاوهم. يعني حاولوا انكم يعني شويه البريباراسيون، يعني غادي تجيبوا الماستر ديالكم ان شاء الله. دونك هادشي اللي كيتعلق بلو كونكور. يعني الكونكور يعني كيتعلق بالبريباراسيون ديالك انت، يعني سواء يعني انك درتي واحد البريباراسيون اللي بروفوندي في هاد لي 4 موديل ولا في هاد لي 5 موديل هادو، ما غاديش تلقى مشكل نهار البريباراسيون. يعني ما غاديش تلقى حتى شي مشكل نهار البريباراسيون في الكونكور ديال الماستر ديالك. يعني شويه كما قلت لكم البريباراسيون ان شاء الله نتمنى ان يكون يدوز كلشي مزيان. الوغ هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الماستر هذا. فريمون ما تنساوش الناس اللي غيشوفوا الفيديو واللي غيتفرجوا في الفيديو، ما تنساوش انكم الى عندكم دي زوتر كيسيون ولا ديجا عندكم دي زانفو على هذا الماستر هذا، ما تنساوش انكم تزيدوا تعطيو لي زيد للناس اللي هما يلاه جون ديبلومي دابا، الناس اللي يلاه ياخذوا الماستر لا ليسونس ديالهم. نتمنى انكم تكتبوا دي كومونتير، يعني بوركوا با يعني عندكم دي زانفورماسيون اللي تقدروا تزيدوها للناس اللي هما دابا في الماستر وشافوا هاد لا فيديو هادي، يزيدوا يعطيو دي زانفو للناس اللي لا طالعه. باسكو فريمون فاش كتاخذ لا ليسونس ما كتلقاش لي زانفو، ما كتلقاش اللي يقول لك حتى شي حاجه. دونك لامبورطونس من هاد لاشين هادي فريمون هو ان ليتيديون يلقى على الاقل دي زانفو على اشنو خصو يقرا من بعد، حتى هذا هو المشكل عندنا في الباركور اكاديميك، وانك يعني كتمشي او هازار، يعني ما كتلقاش واحد لورينطاسيون، ما كتلقاش اللي يقول لك اشنو غتلقى واشنو خصو تخدم واشنو دير، باش ان على الاقل الباركور ديالك ما يمشيش هو هذاك. ونتمنى ان شاء الله كما قلت لكم لي زيتيديون اللي هما او ماستر ولا اون دكتوراه ولا في اي سبيسياليتي اخرى تكون فوق لا ليسونس وعندهم دي زانفو، n'hésitez pas de partager le maximum des informations avec vos collègues. كنظن ان الانفو وصلت. لا فيديو arrive à sa fin، دونك ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو، جيم لا فيديو، ما تنساوش تبارطاجيو. وحاجه اخرى ابوني ابوني à ma chaîne. Donc à très bientôt، au revoir.